النهارده هنعمل مقارنه من العيار التقيل واحسن رز بلبن بين عدنان بيحلي الحلو وبلبن. فيلا بينا. من كام يوم للي متابع عرفنا انه عم عدنان بيحلي الحلو وفتح فرع فيصل، واتكلمنا كمان مع عم عدنان وقال شويه كلام مهم. هسيب لكم لينك الفيديو او الكومنت. بدانا رحنا عند عم عدنان وطلبنا رز بلبن فستق، وده اللي هيبقى عليه المقارنه. سعر الطبق عنده 60 جنيه. حد ممكن يقول لي ده كتير شويه يا توني، هقول له اصبر بس نتفرج الاول على المنتج طالع ازاي. فتحنا الطبق لقينا كميه صوص مش طبيعيه. انا هنا بحاول اوريكم كميه الصوص اللي كانت موجوده في الطبق عامله ازاي، وبسحب المعلقه كلها صوص. سحبت بقى معلقه كده فيها رز بلبن والصوص. والله يا جماعه احلى صوص بيستاشيو ورز بلبن ممكن تاكله، بجد مش طبيعي. ما قدرتش اسيب الطبق من حلاوته. 10 على 10 ولا غلطه، كواليتي اون فاير يا عم عدنان. رحنا بقى بلبن ال20 فيصل، وهنا كل ما اطلب حاجه من الكاشير يقول لي مفيش. قلت له رز بلبن فستق، يقول لي لا مش موجود. قلت له تمام، عايز رز بلبن ساده عادي اضافه فستق، يقول لي مش متاح. وكانت طريقته بصراحه مش الطف حاجه. حتى قلت له يا سيدي طب في ام علي، يقول لي مفيش. طب ما اعرفش ايه، يقول لي لا مش موجود، مع انه المطبخ قدامي شغالين بكل حاجه والناس بتطلب والدنيا تمام. قلت طب هروح فرع بلبن في المراتيه فيصل عشان برضه احب المقارنه تنجح وما اظلمش حد. وهناك الدنيا كانت لذيذه والشباب كانت لطيفه بصراحه. قلت له انا عايز رز بلبن بالفستق، قال لي مش متاح. قلت له طب انا شايف قدامي في المطبخ صوص فستق اهو، والعامل اللي جوه قال لي موجود صوص فستق، اطلب ليا رز بلبن ساده اضافه صوص الفستق. يقول لي لا اصل احنا شلنا الاضافات، مع ان انا قدامي الراجل جوه في المطبخ عمال بيحط صوصات سواء بيستاشيو او لوتس او شوكولاته. فما فهمتش حقيقي ايه السبب في ده، ولكن انا حبيت احكي اللي حصل. ما كنتش للامانه هطلع بالمقارنه دي، ولكن حبيت اظهر كل حاجه لكم بصراحه. وكمان انا مش هسكت، انا هقارن قريب بين صنفين تاني عند بلبن وعم عدنان. بس المره دي بقى هنبتدي من بلبن نشوف ايه المتاح عندهم، وهخلي حد من اصحابي هو اللي يطلب الاوردر في النهايه. ونظرا لانه بلبن ما كانش متوفر عنده اي حاجه على كلام الفرعين اللي انا رحتهم، عم عدنان يكسب المقارنه دي وهو احسن رز بلبن فستق.